عند اغا ولقيت عنده العظام مشرشمين، وليت حبيت ندير كاسكروت، ندير كاشير هذا، وشريت هذا، قولوا هي وكاشير هذا. خفت على كاسكروت هذا ونزيدوا معاها باطون ونزيد من هذا. شو هذا؟ شكون حي اصبر. وفرماج، وديت هذا، وديت banane، وديت كوكيز، وديت كاطو هذا، وديت jus، وديت ياغورت، وديت كسرة تاع الغدا. خفت تاع الهريسه هذه. ودركا هيا نروحو. حم حم، jamais شفتو هذه البيجامه ديال المكياج. ماما قالت لي: بثينه بنتي، شكيت فيك هبلتي، قلتي لي ديري لي الشربه ورحتي جبتي العظام، حابة ديري casse-croûte. casse-croûte نتاع دركا ومن بعد نتعشى. دركا 5، جعت ومازال ما طابتش الشربه، ندير كاسكروت. تبعوا معايا شحال ندير. اول حاجة عندي ال bœuf هذا، قولوا هي، نديروا له هكا ونصبوه في المقله. راح نكسر ال cuisinière. نصبوه هنا في المقله. مازال ما نديرش الزيت، خليه يطيب شوية هكا، قولوا هي، ومن بعد ندير له قطرة زيت هكا. هو يجي مع الملح، كون ندير فيه فصه تاع، مش الملح، ندير فيه سميو نتوما سنة ثوم، يجي بنين يسخف. كملوا كملوا. درت سنة ثوم ونديروا شوية زيت هكا برك زيت. نزيدوا العظام. هكا، ونديروا لهم الملح، شوية ملح. درت الفرماج ونزيدو نديرو كمية كمون باش يجي بنين. راح ندير ابن كاسكروت في العالم هذا بكل ونتحداهم يديروا كيما انا، اجمل casse-croûte. yum yummy. عندي الكاشير هذا، قولوا هي، فرماج هذا موتزاريلا، ما شكيتش نديرو، لا علينا. وعندي لهنا العظام، وعندي ال bœuf اللي درته بالعظام والثوم والفرماج، وعندي السلطة والحميص وال thon والهريسه. كم كاسكروت ها بنين. قالت لي هي والشربه نطيشوها. شافوا عندي لهنا الخبز تاعي نحيلو للبابا. اول حاجة نبدا بها شوية هريسه. كنت جي يا ماما تحكمي لي التليفون وانا ندير، ها روحي اصبروا. لهنا درت الهريسه، من بعد او يمشي يما الفيديو. قالت له ماما مازال. لهنا نديروا الفرماج هذاك، نديروه في الجهة اللي منا. مساكن قاعدة تسخفي في زملائك. normal. ولا هنا نديروا المتابعين الكاشير. تاعك. خلي يسخفوا باش يديروا حتى هما كاسكروت ابن. مساكن، دوك كاسكروت. ينوضوا دوك. نعم. هكا زيد نزيدو الكاشير الاحمر هذا فوقهم هكا. خلط جلط في الامان. درت بزاف هكا، نزيدو نقسمو هذا منا هكا. ماما مسكينه معلقه هي ورايا لهنا. نديرو هذا من هنا هكا هكا. ونزيدو الكاشير هذا ما درتش منه هكا، ونزيدو فوق السلطة. وسخفيهم. انا وسخفت معاهم هكا. طو ما شكيتش نديرو. ماما دات لكم مسكينه المزقوم، قالت لي تسخفيهم. سمحوا لي اللي سخفتو يسمح لي. زيدو واش بقى ندير؟ نديرو ال thon. اما ما اختي حلي لي هذا، اصبروا. ولا هنا نسيحو الطماطم تاعو هذيك نشتيها ونديرو له مرمت يديا هكا برك نص. وكينوضوا الكل يروحوا يديروها. اجمل كاسكروت هذا، كاسكروت عند روحو. بسم الله. بنين. دوك تشوف يا ماما. درتي في حالة تاع دين. قالت لهم ما درتي في حالة. حطه اسمع يدخلوا هذا هكا. قالت لي صاحبتي واش دارت فيا بوثيرة بنين. ما نعرف، قلت بسم الله، ما نعرف، لا بسم الله. وقولي لهم اللي سخفتوا يسامحني. سامحوني. وقالتي كل يقولي سامحوني. حطه بنين. انا ما شفتيش الخرد هذا. مش عارفة. شبعت والله شبعت. نزيدو شوية هريسه بصحة وفخامه، صراحة فخامة صح، بسم الله. دخت. هذا يقع، خاصة كي درت فيه الثوم جاي يهبل. بس رحمك الله. الله يرحمه ويصح يهديك ويصح. آية صح عشايا.